السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جالنا أسئلة يا رجالة على القناة. في ناس عاوزة تطبق النانو سيراميك بنفسها. طيب، يعني الحمد لله اخواننا مشكورين على القناة، بيشاركونا الفيديو لطريقة تطبيق النانو. عايزين كده نأكد على شوية حاجات. ادام انت بقى جبت النانو، طبعا يعني الحمد لله من حد موثوق فيه، نانو عليه ضمان. يعني الافضل طبعا اللي انت بتجيب منه النانو هو اللي يطبقه لك، علشان خاطر تستفاد بالضمان وهو بيطبقه بطريقة صحيحة افضل. ولكن انت ادام بقى هاوي وعاوز تطبق النانو، اسمع النصيحتين دول علشان خاطر تبدأ اللي انت تطبق صح وتعمل شغلك صح. طيب الحمد لله جبنا النانو من حد بفضل الله موثوق فيه، وعايزين بقى نبدأ نطبق. طيب، مطلوب تكون العربية في مكان ما فيهوش اي شمس ولا عفرة ولا اتربة ولا الكلام ده كله، مكان نظيف رايق هادي كده. ويفضل ان ايه، يعني ما يكونش الجو كمان سخن او حر، علشان خاطر المواد تبدأ ان هي تشتغل معاك بشكل سلس. بعد بقى ما حضرتك لمعت العربية تمام، ركز معايا بملمعات ما فيهاش اي سيليكون او سيلنت. ما فيهاش اي سيليكون او سيلنت، لان السيليكون والسيلنت والحاجات اللي فيها زي الواكس كده بيعمل عزل. تلمع بملمعات ما فيهاش اي سيلنت او سيليكون، علشان خاطر ما تعملكش عزل ما بين طبقة الورنيش وما بين طبقة النانو نفسها. طيب، احنا الحمد لله لمعنا بمنتجات ما فيهاش اي سيليكون وما فيهاش اي سيلنت، والسطح اللي هنطبق عليه هو الدهان بتاع العربية او الورنيش بتاع العربية. كده انت هتطبق على ايه؟ على دهان، مفيش اي عازل، مفيش اي بولش، مفيش اي كيماويات فوق الورنيش. كده انت جاهز لتطبيق النانو سيراميك. طيب، معانا بقى المنتج. اول ما بتفتح الكرتونة المفروض ان انت لما بتشتري النانو، صاحب المنتج بيقولك هو بيتطبق ازاي. وهو كده كده مع العلبة نفسها بيكون في كتالوج او نشرة فنية بتقولك انا بتطبق ازاي، بتقولك المنتج بيتطبق ازاي، لان كل منتج يختلف عن التاني. ولكن هنشوف ان شاء الله مع بعض كده واحنا ماشيين في الفيديو ده المنتج ده بيتطبق ازاي، تاخد فكرة. ربما المنتج اللي معاك يكون بيتطبق بنفس الطريقة، تكون شايف الخطوات عملي قبل ما تبدأ اللي انت تشتغل. ندخل على بركة الله. هنا اخوانا رجاله فتحوا الكرتونه بعد ما لمعوا العربيه، طبعا مشكورين. يعني في عبوتين في الكرتونه، واسفنجه وفطين. عبوه رقم واحد دي نانو مخفف، وعبوه رقم اتنين ماده النانو الخام نفسه. اللي بيرشوه دلوقتي ده نانو مخفف، بيرشوه على السطح بتاع العربيه او الورنيش بتاع العربيه، علشان خاطر يبداوا بعد كده ان هم يفردوا بالنانو الخام عليه. يعني دي زي ماده بتسهل عملية فرد النانو سيراميك، وهنشوف ازاي دلوقتي. يعني لو انت طبعا حد مبتدئ او حاجة، يفضل ان انت تاخد يعني الرفرف لوحده وباب لوحده. الكبوت ممكن تقسمه على حتتين، ما تاخدهوش حتة واحدة. هنا دي بقى مادة النانو الخامة رجالة. بصوا بيفضوا على السفنجة ازاي، ويبدأوا ان هم يفردوا. طبعا في منتجات نانو رجالة ممكن علبة يعني الازازه اللي احنا شايفينها ممكن منتج يكفي معاك عربيتين. اهم حاجه تقرا النشره الفنيه. وزي ما قلنا كل منتج يختلف في طريقه تطبيقه عن التاني. يعني في منتجات نانو ممكن تكون بتترش بالمسدس او حاجه. انتوا خدتوا بالكم يا رجاله؟ خطوه اول خطوه عملوا ايه؟ رشوا ال الازازه الاولانيه، رشوها على الدهان، وبالازازه التانيه فردوا على السفنجه، وبيبداوا ان هم يفردوا طبقه النانو على ايه؟ عليها. المادة الأولانية زي بتسهل عملية إيه؟ تحريك السفنجة. زي ما احنا شايفين يبدأوا يحركوا كده هون، يدوا للورنيش فرصة إن هو المسام بتاعت الورنيش تشرب بقى طبقة إيه؟ طبقة النانو دي. لأن زي ما هنشوف دلوقتي هم هيستنوا فترة زمنية معينة، وبعد كده يبدأوا يعملوا الخطوة اللي بعد كده. طبعا هي الحركة أكيد حسب النشرة الفنية زي ما هم ماشيين. دايما يا رجاله، يعني النشره الفنيه او التي دي اس دي مهمه جدا، لازم تبص على في اي حاجه.
يعني احنا عارفين الحمد لله القناة اصلا بتاعتنا احنا بنتكلم عن دهان السيارات، ولكن بنتكلم عن افلام الحماية برضك والنانو، لان هي حاجات ليها علاقة بدهان السيارات. ولو انت عندك اي فكرة تخص دهان السيارات سيبها لنا في التعليقات ان شاء الله، نبدأ اللي احنا نتواصل مع الدعم الفني بتاعها، ونبدأ نعمل لكم عنها حلقة ونجيب يعني المعلومات بشكل سليم بإذن الله. هم بيفردوا دلوقتي طبقة النانو على الورنيش. هنا هم يعني زي تقريبا ممكن يكون الجو حر او حاجه. طبقه النانو ممكن تكون زي عملت عمليه ايه، جفاف كده او حاجه. بيبداوا ان هم ايه بقى يرشوا تاني زي ملين كده، لينوا السطح. وممكن يكون حط طبعا، او ممكن نقطتين نانو تاني علشان خاطر الورنيش يشربه. طبعا الورنيش بيكون فيه زي مسام صغيره رجاله كده زي ما بيقولوا لنا يعني. بنوصل لكم المعلومه يا رجاله. هو مركب كيميائي بيفرد نفسه على الدهان زي ما احنا شايفين، انانو حاجه يعني صغيره جدا، بتبدا ان هي تعمل طبقه فوق الورنيش او بتنزل في المسام بتاع الورنيش اللي احنا مش بنشوفها بعينينا يعني. لان هو دلوقتي هنا بقى النشره الفنيه بتقول له تستنى 30 ثانيه حسب النشره الفنيه وحسب درجه الحراره اللي انت فيها. دي بقى فوطه ميكرو فايبر بردك بتكون جايه مع المنتج. مش شرط المنتج يكون جاي معاه فوطه ميكرو فايبر، احنا ما نعرفش بصراحه، ولكن بننقل لكم زي ما اخواننا بيشاركونا الفيديو يعني. هو جاي معاه فوطه ميكرو فايبر. المنتج بقى حلو ومش حلو، احنا الكلام ده ملناش دعوه بيه اطلاقا، احنا مجرد بننقل لكم الفكره. دي فوطه ميكرو فايبر يا رجاله، زي ما قلنا ان هم بيقولوا بتيجي مع العلبه. فوطه ميكرو فايبر بتتبل بميه وبتتعصر، فوطه منديه ميه ناعمه جدا طبعا. مهمه جدا الفوطه الميكرو فايبر ده يا رجاله. بيبداوا ان هم يطوقوا ايه بقى، او يشيلوا طبقه الزياده بقى اللي هو فوق الورنيش الزياده. ومهم جدا بعد ال 30 ثانيه علشان خاطر النانو لو جف على الورنيش هيكون بقى محتاج ايه بقى، تدعك جامد علشان خاطر يتشال من على الورنيش وما يعلمش، لان هو بيكون جامد جدا يا رجاله. لو دي فوطه ميكرو فايبر غيرها بقى بيروق بعد منها على طول، ولكن ما فيهاش اي ميه. برضو المفروض ان هي تكون جايه مع العلبه، وكل منتج يختلف عن التاني. يبدا بقى يروق ايه مكان اي ميه موجوده مكان الفوطه الاولانيه. وبعد كده بيسيبها طبعا بقى ما يقربش منها ميه المفروض في نفس اليوم ده خالص، او حسب النشره الفنيه ما مكتوب عليها. ويسيب المنتج يجف بقى. المنتج بقى يجف بقى حسب النشره الفنيه، يجف بعد يوم بعد يومين، جفاف كلي بعد اسبوع. وزي ما احنا كاتبين اهون. وممكن تسيبها تنشف، يا سلام بقى لو عندك كابينه فيها سخن ودخلتها تجف، ده يكون حاجة مية مية يعني. ولكن ترجع فيها دايما برضك للدعم الفني، او اللي انت مش شاري منه المنتج قول له ادخلها سخن. ولكن نفتكر ان هي ان شاء الله تكون فكرة كويسة جدا، لان هو مركب كيميائي محتاج ان هو ينشف يعني ويجف بشكل كامل. لو في اي حد اشتغل باي نوع تاني يا رجاله يعرفنا كده، يسيب في التعليقات ان هو اشتغل بمنتج كذا، طريقه تبييض كذا، يعني يضيف لاخواته يستفادوا بالمعلومه. عايزينكم يا رجاله تتابعوا دايما التعليق المثبت، وان شاء الله هنسيب لكم في علامه اي فوق او التعليق المثبت الفيديو بتاع التلميع. اما بقى لو انت مهتم بمجال الدهان، تنزيل المكسور والمعجون والصنفره والقصص دي ان شاء الله برضه هتلاقيها في فيديوهات موجوده عندك على القناه، هتلاقيها في الوصف وعلامه اي فوق. يا رب يكون الفيديو سهل كده يا رجاله. الفيديو عجبك اعجاب حلو، تعليق جميل، ما تنسناش في الدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.